سلام tout le monde، ان شاء الله تكون سلام tout le monde، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. ما تنخلعوش. اليوم راح نتورني حاجة جديدة. قسما بالله غير تخلعت انايا en personne. Normalement عرفتوا اليوم le rôle تاع واش سحاره. ان شاء الله يعجبكم الفيديو، والا عجبكم ما تنساوش ديروا لي اشتراك في القناة، subscribe، وتعبزوا ديروا لي les j'aime، تخلوا لي commentaire، وتفعلوا الجرس باش يلحقكم كل جديد ان شاء الله. قولوا لي واش رايكم في المكياج اللي درتو للسحاره، شفتوه في الانترنت وحبيت نسيي مع الديكور هذا ومن بعد نزيد نوريه لكم. يلا نشوفوا الفيديو مع بعض. هادي وشنو هادي؟ البومه بالك. يا يما السخانه. يلا نشوفوا الفيديو. ما جابك ليا يا بنتي، ما جابك ليا، ما جابك ليا لا عدو لا حبيب، جابك ليا مكتوب ربي. جامايكا جامايكا جامايكا، ما جابك ليا. جيت باش ديري لي على الباك. ندير لك على الباكه ليا؟ شفتني بوغريط انايا نجيب على الباك؟ ما نجيبش انا على الباك يا بنتي، انا عندي الزواج والطلاق والهبال، نهبل الناس كثر ما راهم مهابل. روحي يا بنتي شوفي الشوافه اللي لهيه، جارتي اللي من هيه دير على الباك، انا ما نديرش على الباك. الباك قراي وخليك من التليفونات وروحي تقراي، ما تخرجيش مع هذاك المهبول ويحشي لك فيها، تفهمين؟ اي مشي نصرفي. تعرفي يا مدام، جاتني وحده البارح قالت لي ملي نوض الصباح نلقى وجهي كاع مشمخ. انا قلت ربي ربي جن سكنها. وهي واش صرا؟ راجل هيبات يشوف في التليفون وما يشوف المراة اللي يشوف فيها، يشوف فيها يقول اتوه على الخليقة اللي ربي بلاني بها، يشوف اتوه على هذيك. تنوض الصباح تلقى وجهها كل مشمخ. جاية ليا انا تقول لي بها مشمخ، قلت لها سقمي الحسنة تاعك، حسنتك سقميها، ديري شوية احمر واخضر واصفر وقابليه وجبدي شعر. نشوف لك راجلك علاه مع منه ويخدع فيك، يعني راجلك او يخدع فيك. اييه ايه نشوف لك علاه. لا راكي عارفه هاد الفيزيتا غالية شوية، هادو علاها خاطش انتي راجلك زهواني ولازم نجيب له جن زهواني، وهذا الجن الزهواني يجي غير بالقرقابو. جامايكا جامايكا، حضروا هذا جامايكا. هي قالت لك مع من هو يخدع فيها، ها كامل هو يطقلل. قالت لك مع من هو يخدع فيها، مع من؟ روح روح يا جامايكا روح، كثر خيرك وليدي. اطلع اطلع، سلام عليهم. سمعتي ولا ايه؟ انت ما تسمعوش، راكي عارفه مع من هو يخدع فيك. راه يخدع فيك مع وحده تقرا في المتوسط، يعني يحوس على وحده صغيرة ومخربطه، وانتيا اقعدي قابلية وجيبي له في الكراروس وجيبي له في الدنيا. هذا هو التحلاب بعينيه، تيحلبي وهو يحلب في جهة واحدة اخرى. شوفي يا بنيتي. اخه اي هاكي هذا اسقيه في الماء وخلطيه بصبعك باش يذوب في هواك. كي تخلطي بصبعك بسقيلو فيه، عاودي خلطي بصبعك وعطيهولو يشربو 3 مرات في النهار. رجعي الخبر. وشحال ال visite؟ ال visite يا بنتي ماهيش ليا انا، جامايكا راكي شفتيه منين جا. عطيني 3,300,000 وزيدي لي غدوه جيبي لي دجاجه محمرة وتكون مطلقه. خيري لي دجاجه محمرة تكون مطلقه، وجيبي لي فخاض نتاع خروف يتيم طايب، جيبيه ليش اخضر، وجيبي لي شوية خضرة، بصح خضرة تكون معكوسة يا اخي. نصرفي مشماش هاك هنا، مشماش او هنا. ما جابك ليا يا وليدي؟ جيتك على جال الجيران، خاطش سرقوا لي سروال وحبوا يسحروه لي. حبوا يسحروا لك السروال ولا يسحروك انت؟ يسحروا لي سروال. يسحروك انت مش السروال. مازالك نيه، مازالك نيه. عاوز نشوف لك شكون سرقهولك. ايه نشوف لك. هذه الفيزيتا شوية قاليه وليدي، تقدر تخلص؟ سرقوه وداروا فيه الثقابي. بصح يا وليدي ال visite غالية. Normal المهم يرجعوا لي السروال. خايف على السروال مش خايف على روحك؟ لا حول ولا قوة الا بالله، الشعب مرنك. اها مشمش مشمش مشمش. هكا شوف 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 يلعب كتكوت. هاي هبط هبط هبط. شوفوا لو نسرق له سروال الجين، او خايف على سروالو. شكون؟ شكون؟ عندك جارتك واسمها صبيحة، في عمرها 14 عام، في عمرها 14 سرقت سروال الجين، كي يعود في عمرها 24 واش تسرق هذه؟ هذه صبيحة جارتك هي اللي سرقت لك سراويل. دوكا وليدي نعطيك حجاب هذا، هذا يسوى 4 ملايين، الفيزيتا 1,500,000، يعني كلش 5,500,000. قادر عليهم؟ قادر. هذا تروح ديرو في التراب، وين تخطي هي دكو تحتها حتى هي تخطي عليه تتكسر على راسها، باش خاطر اخرى تتعلم تسرق سراول الجين تاع الرجالة. وروحوا لحومتك قول لهم اللي عنده سروال الجين يزيرو مليح، واللي لابس قميص راه طفرها. صحيت وليدي؟ انصرف. الو تفضل. أنا عارفة شكون أنت، تفضل. الشعب وش بيه؟ أطلق عليه الكورونا يخاف. كورونا. عم بالو راح نخاف منه. مشمش هاك هنا. لا لا قالوا لي بلي عندكم الشتا الفوق صح؟ عندك البس مليح. ما جابك ليا؟ حبيت نولي شابة. شو حبيتي؟ حبيت نولي شابة. ليا انا جوال تاع دبي رجعك شابة؟ هاو الزين من عند ربي، مو من عند العبد، مو عندنا عند الشوافة. وانتي واش نرجع فيك؟ لا عين لا نيف لا فم لا سنان مسقمين لا، واش نرجع فيك انت؟ هذوك وذنيك ولا معوجين هكا؟ اوا يا بنتي انتي قضيتك واعرة، قضيتك واعرة واعرة ياسر واعرة. واش ندير لك واش نخلي لك؟ دوك نشوف واش ندير لك. هذا اشري نيفيا واشري زيت جوز الهند، كبيهم هنا، خلطيهم، طلصي بيهم وجهك 120 مرة في النهار. حسبي 120 مرة في النهار طلصي وجهك، وما تقابليش الناس، ما تخلعيهمش من بكري. الله يبارك يا اخي. عمريها في هذا وشيلي لداخل، خليه عمري فوقه يا اخي. صحيت. كتكوت جوالي عندك؟ جوال تاع دبي، ابعثها ابعثها، راه عندي عملية هنا. قالت لك رجعني شابه. والله بو سقراط ومعاه القرضاوي، ويا ربي نرجعوك شابه انت. انا جوال، اهلا بنتي، هبطي هبطي، عندك عملية. عاودي لي برك la recette يا اخي. قلتي لي نيفيا وزيت جوز الهند. ها عاودي نيفيا هذيك اللي تتباع عند ال pharmacie هذيك. واه هنا الشب، زيدي الشب، ديري الشب فوق وطلصي 120 مرة يا اخي. صرفي صرفي 120 مرة، وان شاء الله الا كتب لك ربي تولي زينة، وإلا ما كتبش من عنده مش من عندي. هاكي 10,200,000. غالية غالية. شوفي روحك في المراية ومن بعدها هضري. شفتي روحك في المراية وتشوفي لا غالية ولا رخيصة. يا والله تروحي لتونس، زيدي تروحي للترك، زيدو يبعثوك لدبي. الا عرفوا يسقموا فيك حيه احرقيني وانا نمشي. صارفي كتكوت. وصلت جوال صحيت. عندناش حنا نسيم جو وحدهم. هاك هيتك هيتك هيتك. اي وشن هي عجوزتك مهبلاتك؟ علاه مهبلات؟ تحب وليدها ها تكرهو. حوسين ندير لعجوزتك. ها وليدها، هذا وليدها ولا مش وليدها؟ ولا ضربات الرعد اللي لقيته قدامك، لقيتيه قدامك انتي ولا كيفاه؟ ها ما تكلبوش، ها ما تكلبوش. وش بيها عجوزتك؟ وش هدير لك؟ تغلق عليك التواليت. دوك نشوفو. لا لا عجوزتك عاقلة ورزينة، مش تاع سحور. تي تحوسي برك تكوشي على وليدها. قولي الصح ما تكذبيش عليا، راكي عند الشوافة، راكيش عند ال pharmacie. صحيتي، شفتي كيفاش؟ لا لا بنيتي عجوزتك مليحة وكسبيها وجيبيها لي هنا، خاطر عندها السوارد. هيا انصرفي انصرفي، ما نديرش انا لهاد العباد هنايا، خاف منهم. ما جابك ليا؟ حبيت نربطو بالدراري. تربطيه بالذراري؟ انا ربط بالحبل، انت تربطيه بالذراري. خاو دوكا 2020 يا ربطو بالذراري. يا ما تربطيه بالذراري ما والو. انا نقول لك باش تربطيه. هاكي هذا ديريه له في الماء، خليه يدوش بيه كل خميس في الليل، يدوش بيه يا اخي. وعندك تقلطي الخميس ما يتربط، ولا ما تربطش ربطيه بالحبيله direct يا مخلوق، ما عندي ما ندير لك. عييتونا يا بقاش الشوافه تاع بكري يا مدام. ما بقاتش الشوافه تاع بكري كي كان عندها الجان. تعبت. نقيل شعب ولا يضمون في عفايس ما ها. لا واش قال كتكوت؟ ورا كتكوت واش قال؟ شعب ولا مهبول يكوموندي في عفايس؟ والله قال الله محمد رسول الله. واحدة قالت لك يبزق عليها راجلها ولا مانيش عارفه، والاخرى قالت لك نحوس نربطو بالذراري، والاخرى تحوس على خدمة، والاخرى نجيب لها الباك، والاخرى وحبيتها نولد gynécologue. انا gynécologue، انا نجيب لها الباك نروح نعقب في بلاصتها خير. لا بكري كانوا طلبات الواحد يحضر عليهم روح جامايكا وراك روح روح. واسمع انت بدي مش اديه عند شريفه تربيه شوية.